على آل محمد جمال جمال محمد کمال کمال محمد حسن جمال محمد شرف جمال محمد طرف جمال محمد عظم جمال محمد نور جمال محمد حضور امال محمد صلی علی محمد وعلی عظم محمد و نظم محمد نظم محمد و نزل غزل عدل فصل نسل محمد صلی علی محمد و علی آل محمد عظم محمد و نظم محمد نزل محمد جزل محمد غزل محمد نسل محمد نظم محمد اعلان محمد عنوان محمد اتقان محمد احترام محمد قرآن محمد لسان محمد احترام محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد صداقت محمد صداقت محمد شرافت محمد شرافت محمد ولایت محمد امامت محمد امانت محمد حذاقت نزاقت ولایت امانت صدارت قدارت نظارت صدارت محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد ملل محمد وملل محمد رسل محمد وبجزء محمد سیرت محمد صورت محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد صداقت محمد شریعت محمد وعلی آل محمد عتیق محمد لگیق محمد رفیق محمد شفیق محمد صدیق محمد یاد محمد صحاب محمد کتاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد اعلان محمد عنوان محمد اتقان محمد عنفوان محمد احترام محمد انسان محمد عنفوان محمد عثمان بن العفان محمد حبی رضیت کی علی محمد وعلی آل محمد الحمدللہ الحمدللہ له العزت والکمال الحمدللہ الکبیر المتعال وسبح بالعزت والعظمت والعظمت من غیر زوال والسلام علی من هو سید الجمال نشهد ان لا بوحدت کبریائہ بسطعت شوکتی الوہیت بوحدت کاملت بحجت قاہرہ بحجت قاہرت وطاہرت وجاہرت وباہرت ومتقنت بالکمال احدیت ذاتہ بصفاتہ العلیاء وحدت عظمتہ بالاطوار والانوار وحدت کاملت بلا احد وولد وجلد وجسد ونسب ورسم من عیب وزوال نزہت سبحانیتہ ملکا ملکا وملکا وامرا علی اکمال ثم نشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وحدہ احدا بتوحید بتفرید وتمجید منازلة ومرائلة ومجالس بالفاحل التي لم يسبق إليها من مخلوق ومنزود صاحب علم وحكم ونظم وجزم من صاحب اسم سواء كان نبيا ووليا وتقيا وعليا حبيا رزيا ذكيا بالكمال وحدة مبرهة
منزہۃ مشفعۃ مصفات معلات مجلات مکملۃ مکملۃ ومکملۃ بأکبر البیان غیر محتاجۃ الی مرید ومعین ومنیب وولی وسیب ووسیب من غیر سبق بالمثال بدیع بالابدال رفیع بالترفع وبالتبدد والتحفظ والتشاہد والتنزل فی الکمال نشہد ان شہادتا کامل شہادتا بأحدیت شہادتا بکمال ازلیت ابدیت سرمدیہ بلا فارق وحارق ونازم ومائد لا یزال ثم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا فريق له لا معاوي له ولا مقابل له ولا مقابل له ولا مناظر له ولا مناظر له ولا مناظم له ولا مناظم له ولا كاظم له ولا قادر له ولا من الذل ولي له ولا من الكل جلي له ولا عيبة بكيت سيد له ولا طاقة فضك نظم جسم له ثم نشهد أن سيدنا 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 مؤيدنا محبوبنا سيدنا معصومنا سيدنا مكسومنا سيدنا أحسن الخلق جديرنا أكبر الخلق أنور الخلق أحبب الخلق من الحسن والصداقة والصدارة والصدارة والوقاية والوقاية والإنابة والإنابة والحجة والكمال